فضائح الرئيس تبون في البرتغال. ها أنتم شوفوا شحال من خطأ وشحال من فضيحة. ها ها ها، وحق الرب إلا زعما اش غادي نقول لك، جبتيها لاصقة يا ودي يا بو خروطو. ها ها ها، والله تا خروطو. شوفوا هاد الوزير ديالو تا هو جايب المحفظة، وهاد المحفظة علاش جايبها ما عرفت علاش جايبها. شوفوا هنا تا البروتوكول ما عرفتش يديرو يا خروطو يا ودي. ها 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 ها، تا البروتوكول شوفوا هذا راه مازال الشنطة ديالو واش جهزها، ديما محشمين هاد الخروطو وحق الرب. شوفوا فيه، شوفوا البروتوكول نهائيا ما عارف منين يفوت، ما عارف كيفاش الجلسة وما عارف اي حاجة. وحق الله الا الضحك الضحك الضحك. ها ها، شوفوا كيفاش مستقبلين وداير هذاك المدرج المدرع. ها ها ها، خايف مناش خايف الله اعلم. وهادو كيفاش استقبلوه، استقبلوه غير عادي. وشوف هذا مازال كنشوف فيه بالمحفظة ديالو، دايرها لكم إعادة باش تشوفوها مزيان. شوفوا المحفظة ديالو. ها ها، شوفوا البروتوكول وشوفوا المدرج لأنه خايف، الخوف الخلعات تلقي مني. ها ها، البروتوكول نهائيا إعادة ديال البروتوكول نهائيا ما يفهم ليش كاع والو كاع. وها انتم شوفوا شكون اللي مستقبلو، شكون اللي مستقبلو، ولكن راه كاين اللي غادي يخرج عليك وغادي يخرج فيك. ها ها، هو السي ناصر بوريطة أعزه الله، كيضحك وكيكركر عليك، راه جاي ليك وليدي وغادي تتفرج. الله الوطن الملك، وعاش الملك، عاش الملك، عاش الملك.